رب تكونوا بخير وكل سنة وانتم طيبين. بقى هنكمل الحاجات اللي قلنا هنعملها رمضان ومن ضمنها الفول. هنعمل الفول المدمس بما انه هو بقى الحاجة الأساسية معانا اللي هتبقى في السحور. مفيش أي حد بيستغنى عن الفول. تمام. والفول أصلا احنا كمصريين بنحبه جدا يعني على رأي سمير غانم بيقفل معانا 12 ساعة يعني. فهيساعدنا على الصيام طبعا، وهو وجبة غذائية جميلة. طيب هنعمل ايه بقى؟ هنجيب نص كيلو فول. تمام. وهننقعها لمدة ما تقلش عن 6 ساعات. انا نقعته 12 ساعة. النقع ده بيساعدنا ان هو يعمل يطلع فيه مادة كده بتبقى في البقوليات عموما، بتبقى مادة سامة. لازم البقوليات عموما تتنقع تمام قبل ما نستعملها عشان المادة دي تخرج بالنقع. حلو. وفي نفس الوقت برضك النقع دون بيسهل لنا عمليه التسويه، لان الفول كده كده بياخد وقت اصلا في تسويته. وعندنا معلقتين او 3 معالق في ناس بتقول عليها غله، وفي ناس بتقول عليها البليله، في ناس بتقول عليها القمح، على حسب بقى ايه كل بلد بتسميها ايه. وعندنا 4 5 معالق عدس اصفر، معلقه صغيره كركم. الكركم بيديله لون وفي نفس الوقت بيمنع الاكسده بتاعته علشان اللون بتاعه ما يغمقش. ومعايا طماطمايه مبشوره، ومعايا جزرايه صغيره كده. الجزر بيديله لون برضو وفي نفس الوقت بيديله طعم حلو. تمام. كل واحد بقى على حسب ما في ناس بتحط جزر مع الطماطم، في ناس بتحط حاجه منهم، في ناس بتحط الجزر بدل العدس، في ناس بتحط بصل، في ناس بتحط توم. الفول بيتعمل بانواع كتير جدا. ومعايا برضك ليمونايه علشان تمنع الاكسده وما يغمقش. احنا هنحاول او بنعمل كل حاجه علشان ما يغمقش، فهنقول على التريكات اللي المفروض بسببها اصلا الفول يغمق، او ان احنا ما نعملهاش عشان ما يغمقش. تمام. المفروض برضو ان الفول بيتعمل بفوالة. بس انا مش هعمله النهارده معاكم بفوالة لان مش كل الناس عندها الفوالة. طب ايه لازمة الفوالة اصلا؟ الفوالة عشان شكلها البومبي ده اللي من تحت بيمنع ان الفول يتعرض لهواء كتير. الهواء كتير ده هو اللي بيأكسد الفول وهو اللي بيخليه يغمق اصلا. تمام. فاحنا هنعمل ايه؟ يا اما يكون عندنا حلة تكون بردك فيها بومبي كده من تحت، او ما عندناش مفيش مشكلة برضو. المهم ان احنا ما نفتحش على الفول كتير. هنحط الفول في الحلة. تمام. وهنحط عليهم العدس، ونحط عليهم القمح والكركم والجزر والطماطم والليمونة. هنحط بقى على الفول المية تكون سخنة مش ساقعة، علشان المية الساقعة مش حلوة خالص في تسوية الفول. تمام. وبعدين بقى هنحطه على النار ياخد غلوة كده ونوطي عليه. كده احنا حطيناه على النار. نخلي بالنا بقى ان الفول يبقى تلت الحلة فول والباقي كله مية. تمام. علشان احنا طبعا المفروض هنغطيه. تمام. ونسيبه لمدة ساعتين ما يجيش خالص ناحيته ايه الهواء، لان الهواء هو اللي بيخليه اكسد. ما نفتحش عليه خالص. تمام. بعد الساعتين احنا هنديله بس غلوة كده دلوقتي، وبعدين هنوطي شمعة خالص ونحطه كمان على شياطة. تمام. علشان نضمن ان التسوية بطيئة خالص. تمام. خلي بالك ولا الشمعة مش هتاخد غاز كتير يعني، لما نخليه واطي قوي قوي هي ما بيسحبش غاز كتير خالص يعني. فما نقلقش برضو من الحتة دي. المهم ان احنا في الاخر نحصل على الشكل الكويس، الطعم الجميل، اللون الحلو، كل حاجة زي بره واطعم وانضف كمان. لان للاسف الفول بتاع بره ساعات كتير ناس بتغشه او بتحط فيه حاجات عشان تسرع او تسهل تسويته، والحاجات دي مضرة جدا بالصحة. فاحنا بقى هنعمل الفول. وبعدين في ناس بتقول ان الفول لما بيقعد في البيت بيبقى طعمه مش حلو. لا، جربوا الطريقة دي هتلاقي طعمه جميل جدا. تمام. هنسيبه بقى يغلي ونرجع تاني نوريه لكم. وده بقى بعد ما غلي. تمام. هنسيبه بقى على النار زي ما قلنا لمدة ساعتين. تمام. وبعدين نبقى نفتح عليه تاني علشان نبقى نزود له مية، وبرده المية تكون سخنة مش ساقعة. تمام. علشان غلط ان احنا نحطه على مية نحط عليه مية ساقعة. تمام. ويستحسن بقى كمان لو نحط عليه شياطة. بصوا النار عاملة ازاي، شامعة خالص. انا حطيت بقى تحتيها اهو الشياطة. ورجعنا بقى بعد الساعتين هنفتح عليه كده علشان نشوفه ايه الاخبار. بصوا عامل ازاي، بصوا لونه حلو ازاي.
كده استوى ولا لسه؟ استوى، هيكون لسه شوية يعني. تمام. ونزود له شوية مية، برضو المية تكون سخنة أو مغلية، مينفعش نحط عليه مية باردة. هنسيبه تاني لمدة ساعة أو ساعتين تاني، ونفتح عليه. طبعا هنسيبه برضو مقفول زي ما هو كده، عشان قلنا منفتحش نفتح كتير عليه لأنه بيأكسد. وخلاص كده عدى ساعتين كمان، هنفتح بقى عليه نشوفه. هو المفروض يكون كده خلاص استوى. تمام. بصوا بقى شكله كهرمان ازاي، لونه جميل جدا، كله طبيعي 100%، مفيش أي حاجة اللي هي الحاجات اللي بيحطوها بره دي. لونه جميل. بصوا بقى مستوي ازاي، مهري خالص. تمام. هسيبه بقى يهدى شوية عشان نعبيه في الأكياس. تمام. وهوريهولكوا برضو احنا محوجينه بقى. تمام. من الحاجات برضو اللي بتخليه لونه ما طعمه ما يغيرش، علشان لما بنسيبه بره. تمام. احنا قلنا لما بيتساب بره بي ايه بي بيأكسد. فاحنا نحطه، نخليه يهدى بس كده ويبرد، ونحطه في الاكياس، وبعدين نشيله في الفريزر زي ما هو. هيطلع زي بتاع بره بالظبط لما تيجي تطلعيه من الفريزر. بصوا بقى الفول اهو بعد ما غرفناه الواحدة بوحدتها. الناس اللي بتحب الفولاية فولتها، عايزين نهرسه. بصوا الكهرمان ازاي بيتهرس كده، يعني حاجة بجد. عايز اقول لكم وانا بغرفه اصلا ريحته مش قادر. انا جعت اصلا وانا بغرفه، هتعشى منه دلوقتي. وجربوه طبعا. انا بس في حاجه كنت عايز اقوله لكم، احنا كنا حاطين قمح، اللي عايز يبدلها بفول مدشوش تمام، بس عشان كان كده كده عندي القمح. فانا عملت يعني بالقمح ده او ده اللي موجود، هيدي نفس النتيجة في الآخر. وأساسا دي حاجات اختيارية في الآخر يعني. تمام. بصوا اللون نفس الشكل بتاع بره، والله العظيم الريحة أحلى كمان من بتاعت بره، عاملة زي الفول بتاع الشركات. جربوه وإن شاء الله هيعجبكم. طبعا المية كل ما بتقعد كل ما بتتقل. تمام. بص احنا عملنا كام كيس برضو، عملنا 6 اكياس. الكيس ما شاء الله كبير يعني، بياخد يعني عشان تشتري كيس زي ده من بره 3 4 جنيه، وممكن بقى في رمضان هيخلوك 5 جنيه ولا حاجة. فاحنا وفرنا كتير قوي. تمام. جربوه بقى واكتبوا لي رأيكم في التعليقات. وهنشيله زي ما قلنا كده في الفريزر، علشان نفضل محافظين على شكله وطعمه ولونه، وكل حاجة تبقى زي بره. والله كمان والله والله أطعم من بره. وإن شاء الله كل سنة وأنتم طيبين، وإن شاء الله كده رمضان كريم علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية كلها يا رب. ولو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش لايك وشير واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.